بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غنكملو السلسلة ديال لو ديبول ار سي. إذا صحينا التمرين رقم 1 والتمرين رقم 2 غادي تلقاو الروابط ديالهم أسفل الفيديو، وأيضا غادي تلقاو رابط تحميل هذه السلسلة هذه. إذا غادي نبداو بالتمرين رقم 3. exercice 3. soit le montage représente ci-dessous. عندنا هذا هو لو مونتاج. G générateur idéal de tension de force électromotrice E égale à 12 volts. D هو le conducteur ohmique de résistance R égale 1 kΩ. عندنا des condensateurs déchargés initialement de capacité C1 égale à C2 égale à C. إذا عندهم نفس الكاباسيتي بالنسبة للكوندنساتور 1 والكوندنساتور 2 كيساوي 1 ميكرو فاراداي. وعندنا C3 كيساوي جوج سي. السؤال الأول: montrer que la capacité CE du condensateur équivalente à l'association des trois condensateurs est CE égale à C. إذا بالنسبة للسؤال الأول، إذا question 1 غادي نمونطري que C équivalent égale à C. إذا غادي نبينو بأن هاد سي إيكيفالون هو السي. يعني كما كتلاحظوا هنايا عندنا هنايا سي 3 وهذا سي 1 وهذا هو السي 2. كما كتلاحظوا بأن السي 1 مع السي 2 سون اون باراليل، هادو على التوازي، وإلا جمعناهم بجوج كيكونوا على التوالي مع هذا. إذا حيت هذه هي الدارة اللي غادي تكون عندنا، هاد جوج تيكونوا اون باراليل، وهذا تيكون مع هاد جوج هادو تيكون اون سيري. دونك غادي نبداو بهاد جوج هادو، غادي نعوضهم بواحد الكوندنساتور ايكيفالون ديالهم لانهم اون باراليل. من بعد كان هذاك الكوندنساتور اللي يكون عندنا هنايا كنجمعوه مع هذا. اذا هنايا غادي نديرو اون بوز كو ou bien on pose C équivalent prime, غادي نسميها C équivalent prime, et la capacité du condensateur équivalente à l'association des deux condensateurs. C1 et C2. إذن donc on pose C équivalent, C prime équivalent, et la capacité du condensateur équivalente à l'association des deux condensateurs C1 et C2. إذا غادي نضعو السعة المكافئة للمكتف اللي غيجمع هاد الجوج هادو. إذا غتكون هي C équivalent. Donc on a C1 et C2 sont en parallèle، هما متوازيين، sont en parallèle. إلا كانوا متوازيين كما شفتوا في الدرس بأن إلا كانوا متوازيين غيكون عندنا C équivalent prime، يعني السعة المكافئة لهاد الجوج غتكون هو سي واحد زائد سي جوج، وحنا عندنا هذا كيساوي سي زائد سي، دونك كيساوي جوج سي. الوغ غادي نستنتجو بأن سي بريم إيكيفالون كيساوي دو سي. إذا هذا من جهة. et puisque C prime équivalent et C3 sont en série، حيت هادو إلا عوضنا هادي بالمكتف المكافئ لهم غادي يكون مع هذا غيكونوا en série. donc puisque C équivalent et C3 غيكونوا en série، alors غادي نستنتجو بأن واحد على سي إيكيفالون اللي بغينا نبينو، هاد السي هذا هو اللي كنقلبو، كيساوي واحد على سي بريم إيكيفالون زائد واحد على سي 3. دونك هاد القاعدة هادي إلا عندنا على التوالي
راه تيكون 1 على سي إيكيفالون كيساوي 1 على سي بخيم إيكيفالون زائد 1 على سي 3. ألوغ هادي نعوضو هادي كتساوي جوج سي زائد 1 على جوج سي، حتى سي 3 راه كتساوي جوج سي. دونك عندنا مقام موحد هو جوج سي، غندير 1 زائد 1 هي جوج، دونك غنختزلو بهاد جوج، غيبقى عندنا 1 على سي. الوغ غادي نستنتجو 1 على سي إيكيفالون كيساوي 1 على سي، هذا يعني أن سي إيكيفالون كيساوي سي. دونك هذا هو المطلوب. دونك غادي نمشيو للسؤال رقم واحد جوج. À l'instant considéré comme les régimes de temps t égale 0, on place K dans la position 1. Trouver l'équation différentielle vérifiée par la tension C entre les bornes du condensateur équivalente à l'association des 3 condensateurs. إذا هنايا غادي نقلبو على l'équation différentielle. Donc 1 2 غنلقاو l'équation ديفيرونسيال. دونك غنحاولو نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال. دائما باش نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال كنديرو دابخي لوا d'additivité des tensions. d'après loi d'additivité des tensions عندنا UR زائد U3 زائد U prime C. هاد U prime C هو هاد التونسيون اللي غيكون بين هادو، يعني كيساوي U1 وكيساوي U2 اللي هو كيساوي E. يعني هنا غادي نكتب U prime C هو U1 واللي هو U2 حيت هادو راه متوازيين. دونك التوتر ديال هذا راه كيساوي التوتر ديال هذا وغادي نرمزو ليه U prime C. دونك هادي كل واحد غادي نعوضو لان بغينا بدلالة U C. عندنا U3 زائد U C بريم غيكون هو U C، يعني ال U C اللي غادي تكون السيعة ديالو هي C إيكيفالون، هذا من جهة. وعندنا U R شنو كيساوي؟ U R غادي يساوي R فوا I اللي هو كيساوي R C دي دو U C على دي دو T. يعني كما شفنا بأن I كيساوي C دي دو U C على دي دو T عوضناه. دابا عندنا هادي وعندنا هادي، غنمشيو نعوضوها في هاد المعادلة هادي. غيكون عندنا R C دي دو U C على دي دو T زائد U C égale à E. Donc هذه هي l'équation différentielle en fonction de U C. Donc on passe à la question 1.3. La solution de cette équation s'écrit sous la forme UC égale A facteur 1 moins exponentielle moins lambda T. Déterminer les expressions de A et lambda. إذا هنايا عندنا الحل ديال المعادلة التفاضلية، غادي نلقاو التعبير ديال A ونلقاو التعبير ديال لامدا. دونك دائما باش نلقاو هاد التعابير هادو دائما كنبداو من التعبير اللي عطاو لينا. قلنا U C كيساوي A فاكتور 1 موان اكسبونونسيال موان لامدا تي. كنبداو داك التعبير اللي عطاوكم، من بعد كديروا ليه النشر. دونك غادي ننشروا هاد التعبير، غيكون عندنا U C كيساوي A في واحد هو A ناقص A مضروبة في الاكسبونونسيال، غيكون عندنا A اكسبونونسيال موان لامدا تي. دونك هذا من جهة. الوغ غادي نديرو ليه لا ديريفي دي دو يو سي على دي دو تي. بالنسبة لا ديريفي ديال A هو كونستونت غيكون صفر، ولا ديريفي ديال هذا غيكون هو A اكسبونسيون موان لامدا تي، وغنزلو هاد موان لامدا غادي ننزلو هنايا غيولي بلوس لامدا. دونك هذا هو لا ديريفي. Après on remplace dans l'équation différentielle. On remplace dans l'équation différentielle. Donc غادي نرمبلاسيو في l'équation différentielle. غيكون عندنا l'équation هي RC دي دو UC على دي دو T زائد UC égale E. دونك هذه هي ليكواسيون اللي عندنا اللي لقينا. غادي نمشيو هنايا غادي نعوضو هاد دي دو يو سي على دي دو تي. غيكون عندنا ار سي دي دو يو سي على دي تي هو لامدا، ها هو لامدا ا اكسبونونسيال موان لامدا تي بلس بالنسبه لهاد يو سي هو هذا هو ا
moins A exponentielle moins lambda T égale à E. Après غادي نعملو بهاد A exponentielle مع هاد A exponentielle غيولي عندنا A exponentielle moins lambda T عامل هنا يبقى عندنا R C lambda ناقص واحد هنا غيبقى واحد زائد A إيكالا E. دونك باش تكون هاد المعادلة هادي تكون صحيحة عندنا هذا ديفيرونت ا زيرو دونك غيكون هذا كيساوي زيرو وهذا كيساوي E. دونك يكون عندنا A إيكالا E. دونك ها هو A لقيناه هذا A لقيناه هو E. إي عندنا R C لامدا موان 1 إيكال زيرو. دونك غيكون عندنا غنديو واحد هنايا غيبقى عندنا R C لامدا كيساوي واحد وغادي نخرجو لامدا. دونك لامدا غادي يكون هي واحد على ار سي اولا واحد على طو يعني هي دي لان ار سي هي طو. دونك هذا هما التعابير ديال ا اي او. alors maintenant on passe à la question de on passe à la question 1.4 représenter les variations de la tension UAB en fonction du temps. alors باش نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال يو ا بي اول حاجه خاصنا نلقاو التعبير ديال يو ا بي باش نقدروا نمثلو التغيرات ديالو. كما كتلاحظوا هنايا في الشكل عندنا يو ا بي هو هذا. دونك من هنايا حتى هنايا عندنا يو ا بي. اذا يو ا بي فيه يو ار وفيه يو سي بريم. دونك غادي نديرو هنايا قلنا يو ا بي إيتيغال يو ار زائد يو سي بريم. غنديرو هادشي غنديرو هاد يو ا بي هذا غادي نديروه اون فونكسيون ديال يو سي حيت يو سي كنعرفوه هو الحل ديال المعادله. هذا هو يو سي كنعرفوه. خصنا نلقاو هاد يو ا بي بدلاله هاد يو سي. اذا عندنا هنايا يو ار هو عندنا معروف لانه هو كيساوي عندنا يو ار كيساوي ار سي دي دو يو سي على دي دو تي. دونك هذا كنعرفوه اللي هو كيساوي ار سي. الا جينا نديرو الاشتقاق هو هذا الاشتقاق ديالو لامدا ا اكسبونسيال موان لامدا تي. وحنا لقينا بان ار سي وعندنا لامدا هي واحد على ار سي وعندنا ا هو او اكسبونسيال موان طو على ار سي. غنختزلو بهاد ار سي مع هاد ار سي غيبقى عندنا هنايا يو ار كيساوي او اكسبونسيال موان لامدا تي. غنخليوه لامدا. دونك هذا نخليو لامدا هنايا بلا ما نعوضها ب ار سي. دونك يكون عندنا يو ار كيساوي او اكسبونسيال موان لامدا تي. دونك بقات لينا دابا هاد يو بريم سي. حنا كنعرفو بان قلنا سي بريم équivalent et سي اون سيري. حنا كنعرفو بان هذاك اي واحد مع اي جوج و اي 3 راهما على التوالي. الا جمعنا اي واحد مع اي جوج غيعطيونا سي بريم ايكيفالون مع سي 3 هادو تيكونوا اون سيري. بما انهم على التوالي هذا يعني ان كو بريم ايكيفالون يعني كو بريم ديال هادي كتساوي كيساوي كو 3 لان الا كانوا جوج ديال مكتفات على التوالي اللي كانوا على التوالي راه الشحنه ديالهم تتكون متساويه. دونك الا ديفيزينا هذا على جوج سي اللي هو سي بريم ايكيفالون وهذا جوج سي لان حتى سي 3 كيساوي جوج بريم ايكيفالون. دونك اش كيعني هذا؟ كيعني بان او بريم سي ايكيفالون كيساوي او 3. دونك او بريم سي كيساوي او 3. دونك هادو متساويين وحنا كنعرفوا بان او سي هو او بريم سي زائد او 3. هذا يعني انه كيساوي جوج او بريم سي. هذا يعني ان او بريم سي كيساوي او سي على جوج اللي هو او سي حنا قلنا هو هذا هو او. غنديرو او على جوج عامل لي واحد ناقص اكسبونسيال موان لامدا تي. دونك هذا هو التعبير ديال هذا.
ولقينا التعبير ديال يو ار. دونك لقينا التعبير ديالهم بجوج، دونك غنمشيو نعوضوهم هنايا باش نلقاو التعبير ديال يو ا بي. دونك غيكون عندنا يو ا بي كيساوي، قلنا هو يو ار زائد يو سي بريم. يو ار هو قلنا هو او اكسبونسيال موان لامدا تي، زائد قلنا هذا كيساوي او على جوج، او على جوج واحد ناقص اكسبونسيال موان لامدا تي. دونك هذا هو التعبير ديال يو سي بريم كيساوي واحد ناقص او موان لامدا تي، وعندنا هذا. اذا شنو غنديرو هنايا؟ غادي نديرو النشر، غيولي عندنا او اكسبونسيال موان لامدا تي زائد او على جوج، غادي نضربوها في واحد هي او على جوج، او مضروبه في هذا غيكون موان او على جوج اكسبونسيال موان لامدا تي. دونك غادي نديرو هذا ناقص هذا، شنو غيولي؟ غيولي او على جوج اكسبونسيال. دونك غيكون عندنا او على جوج اكسبونسيال موان لامدا تي زائد او على جوج. الو غادي نقدر نديرو دابا، نعملو بهاد او على جوج، غيبقى عندنا واحد زائد اكسبونسيال موان لامدا تي، غنعملو ب او على جوج. دونك هذا هو يو ا بي، دونك هذا هو ليكسبرسيون ديالو. دونك حنا لقينا دابا ليكسبرسيون ديالو. دابا غادي نجيو عاد غادي نديرو لا ريبريزونطاسيون. دونك لا ريبريزونطاسيون، دونك خصنا نرسمو هاد التغيرات ديال يو ا بي. اذا نرسمو واحد الميبيان بحال هكايا، عندنا هنايا تي وعندنا هنايا يو ا بي. دونك هنايا غادي ندرسو هاد يو ا بي، غادي ندرسو هاد يو ا بي في جوج ديال الحالات. ندرسوه في زيرو عند تي إيكال زيرو، وعند تي إيكال بلس لانفيني. إذا عند تي إيكال زيرو، ملي غتكون هاد تي كتساوي صفر، شوفوا معايا إلا عوضنا تي بصفر شنو غيكون عندنا هنايا؟ غيكون عندنا واحد زائد اكسبونسيال صفر اللي هو واحد، دونك واحد زائد واحد مضروبة في جوج، عفوا مضروبة في او على جوج. دونك او على جوج مضروبة في جوج، حيت هنا غيولي جوج إلا عوضنا تي بصفر. دونك غيمشي هاد جوج مع هذا غيبقى لينا او. دونك غيكون عندنا يو ا بي كيساوي او في زيرو، كيساوي او هادشي في زيرو في زائد لانفيني. الا درنا ليكسبونسيال ديال موان لامدا تي في لانفيني، حنا كنعرفوا بان ليكسبونسيال ديال موان اكس في بلس لانفيني في الرياضيات كيساوي صفر. هذا كيساوي صفر في بلس لانفيني، دونك غيبقى عندنا غير واحد هنايا مضروبه في هذا. دونك غيولي عندنا يو ا بي كيساوي او على جوج. وحنا عندنا او في المعطيات هو 12 فولت. دونك غادي نمشيو غادي نحددو 12 فولت هنايا. دونك هي البدايه. وعندنا بالنسبه امتى غيكون مستقر في او على جوج، 12 مقسوم على جوج هي 6. دونك هنا هاد اللاصه هادي، دونك غادي يكون تناقصيا. دونك المبيان غيكون بهذا الشكل هذا. اذا غادي نرسمو غير تقريبي، اذا هكا غادي يكون هاد المبيان. دونك عندكم دابا بجوج الحالات بالنسبه للفيزياء فقط تندرسو في الصفر وزائد لانفيني، وكنرسمو بشكل عشوائي. الا كنبداو من او كيمشي حتى ل 6 كيبقى مستقر، يعني تيكون هنايا ثابت. اذا هذا هو لا ريبريزونطاسيون ديال يو ا بي. اذا الان غادي نمشيو للسؤال رقم واحد 5. déterminer les valeurs des tensions I1 et I2 et 3 entre les bornes de chaque condensateur dans le régime permanent. دابا في دون لو ريجيم بيرمانون غادي نديرو هنايا واحد 5. اذا غادي نلقاو اي واحد شنو كيساوي، وغنلقاو هاد اي جوج شنو كيساوي، وغنلقاو اي 3 شنو تيساوي. حنا غادي هادشي هذا غادي نشوفو في دون لو ريجيم، لي ريجيم بيرمانون. دون لي ريجيم بيرمانون اشنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا يو سي كيساوي او. هادشي هذا اللي تيكون عندنا في الريجيم بيرمانون، او سي كيساوي او. مزيان. وحنا كنعرفوا بان يو واحد كيساوي يو جوج كيساوي يو بريم سي اللي هو يو سي على جوج. علاش؟ لان راه سي واحد مع سي جوج راه تيكونوا متوازيين. هذا يعني ان الطونسيون ديالهم كيكون متساوي. دونك هذا كيساوي هذا وكيساوي
المكافئ ديالهم، التوتر ديال السعة المكافئة لسي واحد و سي جوج، اللي هي بيناها في السؤال اللي قبل من هذا، كتساوي يو سي على جوج. دونك يو سي قلنا في لي ريجين بيرمانونت هو او على جوج، اللي هو 12 على جوج اللي هي 6. دونك ها هي يو واحد كيساوي 6. اي d'après الكيستيون كيستيون 1-4 لقينا بأن on a U3 égale UC بريم، اللي هو هذا نيت كيساوي UC على جوج اللي هو او على جوج اللي هو 6. دونك كنستنتجو بأن هاد U1 كيساوي U2 وكيساوي U3 وكيساويو كاملين 6 فولت. دونك هادو يكونوا متساويين. دونك هذه هي القيمة ديالهم. دونك غنمشيو للسؤال رقم جوج. À l'instant considéré comme l'origine des dates t égale 0, on bascule K en position 2. 2-1, établir l'équation différentielle vérifiée par la tension U1 entre les bornes du condensateur. Donc هنايا غادي نبينو المعادلة التفاضلية إلى رجعنا K للموضع جوج. إذا غنديرو هنايا جوج. في هاد الحالة هادي غيكون عندنا قلنا هذا هو غيكون هذا هو يو سي بريم، وغيكون عندنا هنايا يو ار. هادشي هذا اللي غيكون عندنا في هاد الحالة هادي، هذا هو ار. وقلنا بأن يو سي بريم كيساوي يو ان كيساوي يو دو. هادشي هذا تيكون متساوي. الوغ غنديرو جوج ان، غنبينو ليكواسيون ديفيرونسيال. ليكواسيون ديفيرونسيال دائما ليكواسيون ديفيرونسيال كنبداو بقانون إضافية التوترات. دونك دابخي لا لوا d'additivité قلنا U1 لأن هذا كيساوي U1 زائد UR غايتيكال أ0 حيت مبقاش جينيراتور. وعندنا UR في هاد الحالة هادي غيساوي R فوا I اللي هو كيساوي R سي دو U1. في هاد الحالة غيكون U1 على جوج دو تي ولا سي بريم إكيفالون. سي بريم إكيفالون. هنايا يو سي بريم إكيفالون. يو واحد قلنا هو كيساوي يو بريم يو سي بريم إكيفالون. عندنا يو يساوي واحد كيساوي يو جوج. هنايا لأن هذه هي عندها سي إكيفالون، دونك هنا غنديرو سي بريم إكيفالون باش من هنايا غتعيد عندكم الرمز اللي استعملنا في الأول هو سي بريم إكيفالون. دونك غيكون عندنا يو ار كيساوي ار فوا إي اللي هو كيساوي ار سي بريم إكيفالون فوا دي دو سي بريم على دي دو تي واللي هو كيساوي ار. هذا شنو هو سي بريم إكيفالون؟ بينا في السؤال الأول بأنه كيساوي جوج سي، دونك غنديرو جوج ار سي. بالنسبة لهذا يو واحد كيساوي بريم، دونك غنديرو دي يو واحد على دي دو تي. دونك حنا لقينا هادو. دونك غادي نمشيو هنايا غادي نبينو غادي نعوضو دونك هنا غادي نعوضو يو ار. غيكون عندنا يو ار عفوا هنايا يو ان غنعوضو هاد يو ار غيكون عندنا زائد يو ار غادي نعوضو بهادي جوج ار سي دو يو ان على دي دو تي كتساوي صفر. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو ان، هي هادي يو ان. دونك هنا يكون عندنا جوج سي. علاش؟ لان جات من هاد سي ايكيفالون سي بريم ايكيفالون لقيناها بانها كتساوي جوج سي. هادشي في السؤال الاول. الوغ غادي نمشيو للسؤال رقم جوج. لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون سيكري سو لا فورم يو سي او لا يو ان كيساوي ا بريم اكسبونسيون موا لامدا بريم فوا تي. دونك هنايا غادي نلقاو التعبير ديال ا بريم ونلقاو التعبير ديال لامدا. دونك غنديرو هنايا جوج خصنا نلقاو التعبير ديال ا بريم ونلقاو التعبير ديال لامدا بريم. دونك هادشي هذا خصنا نلقاوه. اذا قلنا دائما كنبداو بالتعبير اللي عطاونا. قلنا هنا غنخدمو نسميوه يو ان.
يو ان كيساوي ا بريم اكسبونسي موان لامدا بريم تي. داكوغ. هنايا غادي نديرو ليه لا ديريفي دي دو يو ان على دي دو تي غادي يساوي لا ديريفي ديال هذا غيكون هو ا بريم اكسبونسي موان لامدا بريم تي كنزلو بهذا موان لامدا بريم. دونك هذا هو لا ديريفي ديال يو ان. الوغ دابا غادي نمشيو نعوضو في هاد المعادله هادي. عندنا يو ان هو هذا غادي نعوضو. دونك اون رومبلاس دون 1. ملي غادي نعوضو في 1 غادي يكون نعوضو يو ان بهادي ا بريم اكسبونسي موان لامدا بريم تي بلس هاد جوج هذا جوج هاد ار وهاد سي هادي بالنسبه لهاد دي دو هو هذا غيولي عندنا موان لامدا بريم ا بريم اكسبونسي موان لامدا تي كيشي هذا كيساوي صفر. غادي نعملو هنايا غنعملو ب ا بريم دونك ا بريم اكسبونسي موان لامدا تي لامدا بريم. هنا غيبقى لينا واحد ناقص حيت زائد مع ناقص غيولي ناقص جوج ار سي جوج ار سي هنايا لامدا بريم كيساوي صفر. هذا يعني ان ا موان دو ار سي لامدا بريم ايكال زيرو وكنستنتجو بان لامدا بريم غادي تساوي واحد على جوج ار سي. دونك هذا هو التعبير ديال لامدا. بالنسبه لهذا هاد ابخيم كنستعملو الشروط البدئيه يعني دابخي لي كونديسيون انيسيال. دونك غنديرو هنايا دابخي لي كونديسيون انيسيال d'après les conditions initiales غيكون عندنا يو ان ا تي ايكال زيرو هو راه كيساوي او على جوج كما بينا قبيله هو يو ان بحال لو ريجيم بيرمانون. داكشي اللي كان في لو ريجيم بيرمانون هو اللي غيكون عندنا او على جوج اللي هو كيساوي ا اكسبونسيال. الا عوضنا هذا بصفر هاد تي هادي بصفر غيولي عندنا اكسبونسيال زيرو اللي هو واحد. دونك غيكون عندنا هو ا. دونك غادي نبينو بان ا كيساوي او على جوج. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال ا وهذا هو ليكسبرسيون ديال لامدا بريم. اذا دابا غادي نمشيو للسؤال جوج ثلاثة. تروفي لا فالور دو لا طونسيون يو ار à l'instant t égale à taux constante du temps. دونك غادي نلقاو التعبير ديال يو ار في هاد لانستونت هادي. اذا هنايا غنديرو 2 3 غنقلبو على لا فالور ديال يو ار دو تي شحال كتساوي 2 3 عفوا. هنا غادي نقلبو لا فالور ديال طو. حنا كنعرفو دابخي لا لوا ديفيتي اللي درنا في المعادله التفاضليه اللي عندنا في السؤال جوج واحد عندنا يو ار زائد يو ان هادشي اللي بينا كيساوي صفر. هذا يعني ان يو ار شنو غتساوي هو ناقص يو ان. ولقينا دابا التعبير ديال يو ان اللي هو ا اكسبونسيون موان لامدا بريم تي اللي هذا هو يو ار اللي هو يكون عندنا يو ار هو موان قلنا هو او على جوج اكسبونسيون موان لامدا بريم تي. دونك هنايا في هذه الحاله هذه غادي نديرو تطبيق عددي في لانستون تي. دونك ا تي ايكال طو اللي هو شنو هو طو هو في هذه الحاله هو ار سي ايكيفالون اللي هو جوج سي يعني سي بريم ايكيفالون هو جوج سي. دونك هو جوج ار سي لان هنا نورمالمون غادي نديرو ار فوا سي ايكيفالون. سي ايكيفالون راه هي جوج سي واضح. ثم هنايا غادي نمشيو نعوضو هنايا في هذه المعادله هذه. دونك غيكون عندنا ار دو طو كتساوي ناقص او على جوج اكسبونسيال موان بالنسبه لهاد لامدا لقيناها هي واحد على جوج ار سي مضروبه في قلنا تي دابا هي طول اللي هي جوج ار سي. غنديرو هنايا جوج ار سي غيتختزلو هنايا شنو غيولي عندنا ناقص او على جوج اكسبونسيال ناقص واحد. هادشي اللي غيكون عندنا وغنديرو كالكول.
دونك غادي ناخدو كالكول، غنديرو او هي 12 على جوج، غنضربو هادشي هذا غنضربوه في الاكسبونونسيال ديال موان زان. دونك غيكون عندنا جوج فاصلة جوج مع هاد الناقص هذا يولي موان 2,2 فولت. دونك هذا هو القيمة ديال يو ار في لانستون تي ايكال اتو. الوغ غادي نمشيو للسؤال جوج ربعة. ديتيرميني ا لانستون تي 1 و 75% دو لينيرجي dissipée par l'effet du joule. اذا هنايا غادي نلقاو اللحظه تي واحد فاش كتمشي لينا 75% ديال لينيرجي انيسيال كتمشي على شكل مفعول جول، يعني على شكل طاقه حراريه. اذا دونك السؤال جوج ربعة غادي نقلبو على تي 1، هذا هو المطلوب. اذا كما كتلاحظوا هنايا بان 75% غادي تمشي على شكل مفعول جول. دونك شحال غيبقى لينا الا مشات 75 غتبقى لينا 25%. دونك غادي نكتبو هنايا سي ال دي سي بي 75% de l'énergie par l'effet du joule, joule, et le reste 25%. دوك غتبقى 25%. هذا كيعني بان او او à l'instant T1 غادي يساوي 0,25 في او انيسيال. هادشي هذا هو اللي كيعني. دونك حنا كنعرفوا بان هاد او شنو كيساوي، غادي يساوي 0.25 مضروبه هذا كيساوي 1 على جوج مضروبه بالنسبه للسي بريم ايكيفالون فوا يو 1 ماكس أس 2 اللي هو كيساوي 0.25 مضروبه في 1 على جوج. هذا كيساوي جوج سي لان السي بريم ايكيفالون كيما شفنا هو جوج سي، وهذا راه كيساوي او على جوج أس 2 اللي هي او على 4. هنا او أس 2 هذا او على جوج أس 2 اللي غنديرو أس 2 غيولي او على أس 2 على 4 اللي هو كيساوي غنختازلو هذا مع هذا. دونك يبقى لينا كيساوي 0.25 سي او كاري على 4. هذا او على لانستون تي. هذا من جهه، ومن جهه اخرى عندنا او على لانستون تي كالتعبير ديالو العادي هي 1 على جوج سي يو واحد او كاري اللي هو كيساوي 1 على جوج سي. بالنسبه ليو واحد قلنا هو او على جوج كما بينا في الاسئله الاولانيين، او على جوج اكسبونونسيال موان لامدا بريم تي. هادشي بينا في الحل ديال المعادله. هادشي هذا أس 2. دونك غيكون هو غيمشي هاد جوج مع جوج يبقى لنا السي هنايا او أس 2 على 4 اكسبونونسيال موان جوج لامدا بريم تي. دونك هادشي هذا اللي غيكون عندنا. الوغ هاد التعبير هذا غادي يساوي هذا لان كلشي ديال او. دونك غادي نستنتجو بان سي او كاري على 4 اكسبونونسيال موان دو لامدا بريم تي غادي يساوي 0.25 سي او كاري على 4. دابا درنا هاد التعبير كيساوي هذا. دونك هنا غادي نديرو الاختزال، غيكون عندنا نختزلو بهاد السي هذا هاد او مع هاد السي مع هاد او هذا. دونك شنو غيبقى عندنا هنايا مع حتى هاد 4 هذا نقدر نختزلوه هاد 4 هذا مع هذا. دونك شنو غيبقى عندنا؟ يبقى عندنا او اكسبونسيال موان 2 لامدا بريم تي كيساوي 0.25. دونك باش نخرجوا هاد التي هذا هو التي 1 اللي كنقلبوا عليه، غادي ندخلوا ليه الالين. غيبقى عندنا هنايا جوج لامدا بريم تي 1 كيساوي الين ديال 0.25. اذا غادي نخرجوا هاد تي 1. دونك هاد تي 1 كتساوي موان
ln ديال 0,25 على جوج لامدا بريم اللي هو كيساوي موان ln ديال 0,25 على بالنسبة لهاد جوج، بالنسبة لهاد لامدا راه هي واحد على جوج ار سي، غنمشي هاد جوج مع هاد جوج، غيبقى عندنا هنايا تي ان كيساوي موان ln ديال 0,25. هاد ار سي غادي نطلعو الفوق، غيولي عندنا موان ار سي فوا لامدا. دونك غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك هذا هو التعبير ديال تي ان. غنديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك يكون عندنا تي ان كيساوي، عندنا ار كيساوي 1 كيلو اوم، 1 في 10 أس 3 غنحولها لأوم، مضروبة بالنسبة لسي هو 1 ميكرو فاراداي، دونك هي 10 أس ناقص 6 فاراداي، ln ديال 0,25. دونك غنديرو كالكول. غيكون عندنا 1 مضروبة في 10 أس ناقص 3، عفوا أس 3، أس 3 مضروبة في 10 أس ناقص 6 مضروبة في ln ديال 0,25، هادي يساوي ناقص 1.38 في 10 أس ناقص 3 مع هاد الناقص هذا اللي عندنا في الإكسبرسيون غادي يمشي، دونك غيولي عندنا 1.38 في 10 أس ناقص 3 سكوند. دونك هادي هي تي ان. إذا هكا سالينا التمرين رقم 3. نتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر نشرح التمرين رقم 4، والسلام عليكم ورحمة الله.